جنات على الارض. كيمو خبرنا كيف الاجواء عندك؟ يعني غير قصة المهرجانات هلا اللي عم شوفها انا على الارض، الشيء اللي عم بيغير لي تفكيري انه انا على التيك توك لما بنزل فيديو اقل فيديو بيجيب مليون ومليونين، هلا عم شوف بس هول عدد معين 200 شخص، يعني الملايين اللي عم تشوفني وين بدهم يوقفوا اذا شي يوم بده يسلموا علي؟ هلا نحن بعدنا بشارع الجزار بطريق جديدة، نحن بنص شارع الجزار ومعنا الحجي، شو الاسم الكريم؟ عرب علوية. كيفك يا حجي؟ الحمد لله. بدي اسألك يا حجي سؤال، إذا بتجاوبي صح تربحي معي هذا الظرف تقدمة OMT. إيه. تمام؟ إيه. السؤال هو شوربة الخضرة من شو بتتألف؟ شوربة الخضرة؟ شو يا حجي؟ بطاطا ولحمة دجاج. يعني من شو؟ من الكوسة الخضرة. ألف مبروك حبيبة قلبي. هذا منك يا حبيبة قلبي. حجي، شو الاسم الكريم؟ بهية حمصي. شو الاسم الكريم؟ بهية حمصي. يا حبيبة قلبي يا حجي. طيب هلا كنا عم نسألها من شو بتتألف شوربة الخضرة؟ شوربة الخضرة بتنشرب أو بتتاكل؟ بتنشرب. تنشرب؟ ألف مبروك يا حجي. تقدمة OMT. شو الاسم الكريم؟ شو الاسم الكريم؟ رندا عيدو. حجي رندا، انت حضرتك شو عندك اولاد؟ أنا عندي عايشة أنا وابني أحمد معاق، ما بيحكي ولا بيمشي، وأنا مطلقة من زمان. إيه. ما إلي غير رب العالمين. وابنك أحمد حاليا وين؟ بالبيت؟ بالبيت معي. إيه. فينا نحن نعطيه هدية تقدمة ميوراكس ساعة لابنك أبو أحمد. شكرا للجميع. بتقولي له كل عام وأنت ألف خير، وتبوسي لنا يا لأحمد وقولي له love you. يعطيك العافية. هول فرقة الصف مصيبة مصيبة. شو الاسم الكريم؟ محمود سيدنا. حضرتك استاذ محمود، بس يقولوا لك اطلع على الساعة وين بتطلع؟ مش تليفونك؟ طبعا. طب هلا شو رايك نحن نعطيك ساعة من ميوراكس؟ الف مبروك يا استاذ محمود. هلا بس حدا يقول لك قد الساعة شو بتعمل؟ على الميوراكس. شو بتحب تقول للبنانية؟ بدي اقول الله يصبرهم، الله يقويهم والله يصبرهم. شو بدك توجه رسالة للشعب اللبناني بمناسبة العام الجديد؟ بدي اقول لهم كل عام وانتم بخير. شو بتنصحهم نصيحة للشعب اللبناني؟ طولوا بالهم، طولوا بالهم، شو بدهم يعملوا؟ الحمد لله على كل شيء. الحمد لله على كل شيء. زافي للحاج. شو الاسم الكريم؟ ليال. ليال. دوموزيل ليال، حضرتك شو عندك اخوة شباب؟ صبيانين. صبيانين. طب هلا على العيد مش كان لازم واحد منهم بالقليل يلبس ساعة والتاني بصير بيستعيرها منه بيسرقه وبيعلقه؟ أنا بدي أنشب حرب بالعيلة، فهدي لخيك بتقلي ألف مبروك. وين وين؟ لحظة لحظة لحظة، قبل ما نختم بقصة الهدايا، وين محبين كيمو؟ وين محبين كيمو؟ وين محبين قناة الجديد؟ ولع! وهيدي كانت الرسالة مثل ما شايفين قدامكم على الكاميرا، من الصغير للكبير لكل الأعمار، الشعب كله هون مبسوط، وإن شاء الله هيدي الفرحة بتضلها منتشرة بيناتكم. مني ومن طريق جديدة، من نص طريق جديدة، من شارع الجزار، من إلكم. كل عام وانتم بالف خير. كيمو خرج تترشح على الانتخابات، يعني عندك محبين كتار وين ما كان. أنا بدي.